هذا الراجل الكبير جا في واحد الحالة اللي صعيبة بزاف لهذا المستشفى، ولكن هذا الممرض حط عينه على ديك الساعة اللي لابس داك الشيباني، لابس واحد الساعة اللي غالية، جا بغى يحيدها له من يدو. الممرض صاحبو قال له اش كدير؟ قال له لا لا بغيت نحيدها له حيت هو دابا مغمى عليه وكذا. ما حيد له ديك الساعة وهي تضربو الفيقه، هو يقول ليه شكرا بزاف، وهو يرجع للغيبوبه ديالو. الاخوان قال له سمعتي شنو قال؟ قال له هادي غير داك الشيء ديال لا لا، داروا راسهم بحال ما سمعوا حتى حاجة. المهم خونا راه دار ديك الساعة camoufla عليها ومشى لواحد الغرفة اخرى وسد عليه الباب وجبد ديك الساعة بدا كيشوف فيها، يعني بغى يلبسها، يعني ساعة فيها واحد الكتابة في شكال من اللور باللي الوقت راه كيدوز طيارة، ديك الكتابة هو يلبسها عادي ما كاين حتى شي. ما لبسها كيشوف داك الموري وغادي كيجري، داك الموري غادي كيجري، قال واقيلا هادي خاسرة ولا فيها شي مشكل، شنو المشكل ديال هاد المكانة هادي؟ بدا كيخربق فيها، ما بغاتش تقاد ليه ديك المكانة. جا صاحبو عنده، يعني دازت واحد ربع ساعة تقريبا، قال له اش كدير انا كنتسناك من الصباح. شوية داك الممرض صاحبو تصدم، شاف باللي اللحية دغيا كبرات في الوجه ديال داك الصديق ديالو. قال له هاك شوف راسك في المراية، انت راك كبرتي دغيا، تا كيفاش هادشي هذا؟ قال له انا ما فهمتش هاد المكانة مع لبستها، مع بدا الموري كيجري وقال له اجي تشوف، اجي تشوف هاد الموري، بغى يحيدها من يديه ما بغاتش تحيد ديك المكانة. انا غنقول لكم الاخوان العبرة من هاد الفيديو هذا، في الاخر غادي تعرفوا العبرة من هاد الفيديو شنو هي، حيت انا اي فيديو كنحطو الا وليه العبرة، ماشي عا كنقول تنجيب انا الفيديوهات عا هكاك من دايشي من راسي. المهم بدا كيشوف، مشى رجع لداك خونا لقى باللي قال له فين هو داك الشيباني اللي كان هنا؟ قال له راه انا هو داك الشيباني. قال له انت اللي درتيها بيدك، اللي دارها بيديه فكا بسني. قال له واش داك تحيد ليا المكانة؟ قال له واش انت هو الشيباني؟ قال له انا هو الشيباني، ولكن ما غاديش نعرفك، يعني ديك المكانة خص شي واحد يحيدها لك انت من يدك، ما خصيش. قال له لا هكاك حيدها حيدها. قال له لا ما نحيدهاش لك، خص شي واحد حتى هو يحيدها لك من يدك باش عاد غادي ترجع لك الشباب ديالك يرجع كي كان. قال له شوف ودبر راسك دابا. وهو يمشي هاد خونا هذا، قال له دابا شنو الحل؟ ما قال له ما كاينش الحل، خص يجي شي واحد هو اللي غاي يحيد لك ديك المكانة، تكون حتى هو يدو دايزه عليه، عزيز عليه السرقة، ويجي يحيدها لك، يعني يكون ما عندوش الضمير، معدوم الضمير بحالك. دابا انت جيتي حيدتي ليا المكانة سرقتيها ليا. شوية جاه المفاصل، جاه الالم في المفاصل وبدا كيكبر ولا كيجيه الزهايمر، يعني قال له هادشي كامل غير في ساعة المكانة. وشوفوا كيفاش ولا الوجه ديالو، ولا كبر بالزربه، ولا كيجيه الزهايمر، ولا عنده نقص النظر، ما بقاش كيشوف مزيان. قال له راه نشوف داك الشيء، قال له هادشي راه ما كيطمن، ما كيبشرش بالخير، هادشي لا يطمئن بالخير. يعني خونا بدا بغى يهرس ديك المكانة، المكانة والو ما كتهرش، ضد الكسر، وما حتى غادي، وما حتى ما حتى هو لابسه، هو داك الموري كيجري كيفاش غيفكها، عيا معاها والو، يعني كيفاش غادي يحبس ديك الموري؟ راه قال له الاخر السير، قال له خص شي واحد اللي غيجي يسرقها لك باش عاد غادي تنتقل ديك اللعنة، غتنتقل ليه. مشى هز واحد المطرقة باش كيهرسو الدجاج، قال له شوف ما تحاولش، قال له بلا ما تحاول، قال له لا والله حتى غنهرسها، قال له جي عاوني، قال له لا ما نقدرش نعاونك، قال له جي عاوني انت ولي الصداقة هادي، انا صاحبك وكذا وخدام معاك وكذا. صاحبو غيشوف تا غيعيا، تا غيعيا وغادي يعاونو، غيقول يشد معاه المطرقة وغيبغي يهرسو ديك المكانة بديك المطرقة. مع جاي الله بغى يهرسها شوية، ديك المكانة تختفات من اليد ديالو، ما بقاتش في اليد ديالو، ولكن انتقلت لليد الاخرى، مشات لليد اليسريه ديالو. بداو كيضحكوا، هي مشات لليد اليسريه الشريف، راه عام زادت في الدوران، عام زادت في الدوران، ولا كيكبر دغيا، ولا دغيا غينوض له الشعر، ايولي شايب راسو كامل. شوية قال له شنو غندير؟ قال له شوف ما عندك ما دير، راه داكشي اللي قال لك خونا راه هو اللي كاين، خصك دير، خصك تشوف شي واحد اللي غيسرقها لك. قال له هاك انت نيت عاوني فيها وكذا، حيدها ليا، حيدها ليا، سرق يعني خذها ليا انت. قال له ناخذها لك باش تلصق فيا اللعنة، انا مالي، انا ماشي بحالك، انا ما دايزاش عليا يدي كيما دايزه عليك يدك انت. قال له صافي انا وياك ما بقات لا صداقه لا والو. شنو غيدير خونا؟ شنو غيدير هاد الدراري؟ مشى خرج عند الناس برا، قال لهم حيدوا لي هاد المكانة من يدي، عافاك عافاك عاونيني عاونيني حيدي لي المكانة. مشى عاوتاني عند ديك المراة، عاونيني عاونيني، حتى واحد ما بغى يعاون، عاونيني حيدي لي هاد المكانة من يدي. مشى عاوتاني لهاد الراجل عاوتاني اللي جالس هنا حتى هو، قال له سيدي عافاك عاوني حيد لي هاد المكانة. قال له لا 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 ما نعاونكش. حتى واحد ما بغى يحيد له المكانة الاخوان، حتى واحد ما بغى يحيد له المكانة من يده. شوفوا على موقف طاح فيه هاد خونا هذا، شعرو بدا كيطيح، بدا كيتنسى. العبرة الاخوان من هاد القصة هو ما خليك ديما بكرامتك، يعني حاول ما تماطيش يدك على شي حاجة ماشي ديالك. حاول الانسان يكون صادق في العمل ديالو، صادق في كل شيء ديالو، ما ياخذ شي حاجة ماشي ديالو، ما ياكل شي حاجة ماشي ديالو، يبغي شي حاجة ياخذها يستأذن من مولاها. قصة وهمية، ولكن راه العبرة فيها احسن من القصه. القصة ما عمرها تكون حقيقيه، على ان الساعة كتمر وانت كتشرف. يعني هذا كيبين على ان اللي كيسرق راه ما كيحش براسو حتى كيلقى راسو راه شرف، راه من صغرو هو كيسرق حتى كيلقى راسو هو شابلو راسو وباقي كيسرق، باقي ما تابش. المهم جا صاحبو بدا كيواسيه، قال له شنو الحل، انا باغي نموت، ولا باغي تتمنى الموت، يلا ولا كيتمنى الموت. شوفوا كيفاش داير، ما عرفش اش غيدير له صاحبو. قال له حيدها ليا الا كنت انا صاحبك. قال له باش تلصق فيا اللعنة انت احمق. قال له انا تخليني هكا نموت انا وكذا، مشى وخلاه. اش غيدير؟ شوية جالس وكيشوف واحد الشيباني والمراة ديالو، يعني هاد الشيباني فيه crise cardiaque وجايباه مرتو وكذا وهادي، ولقى هادي شاده فيه مرتو باش ما يطيحش وهادي، حيت شداتو واحد ال crise في السبيطار وما كاينش شي طبيب اللي غادي. جا هو عنده قال سيري اشريف سيري مع جدو، هو قال له ها يا قلبي ها يا ميمتي. المهم طاح عليه وبقى شد ليه يديه، شنو بغى يدير مسخوط الوالي، شد ليه اليد ديالو بغى يحل بها، يعني ما قال له اش كدير اش كدير، ما بغاتش تحل ديك المكانه، ديك المكانة ما بغاتش تحل. شوية خونا بحال صافي دخل في crise الاخوان، يعني خصو ضروري اسعافات اوليه. وديك الاسعافات بدا كيدير له اسعافات اوليه، بدا كيبرك له على الصدر ديالو، بدا كيبرك له على الصدر ديالو حتى رجعات فيه الروح الاخوان. وبسبب هذا الرجوع ديال الروح، يعني بسبب هذا الانقاذ ديالو، حتى شوية رجع للشباب ديالو. يعني جا صاحبو تصدم، قال له كيفاش رجعتي انت شاب، كيفاش رجعتي شاب؟ قال له رجعت شاب. بدا كيشوف في يديه عرف راسو بلي رجع شاب. كيفاش رجع شاب؟ حيت نقد هذا الراجل هذا. وهذا الرجوع للشباب الاخوان، يعني في العبرة ديالها على انه تاب في اخر لحظه، ما بقاش باغي ياخذ ديال الناس. هذا هو العبرة من هذه القصة الاخوان. هز ديك المكانة بدا كيشوف فيها وهو يرميها الاخوان، ارماها في ال poubelle الاخوان. يعني صافي هذه دارت له مشاكل، ما بقاش هو باغي يحط يدو على شي حاجة ماشي ديالو. هذه هي العبرة من هذه القصة الاخوان. اللي كيسرق خصو يتوب على السرقة اللي كيدير. حلالا طيبا. partage والمتابعة.